اسألوا الأمم المتحدة واسألوا الدول العربية واسألوا المجرمين شو ذنب الأطفال وشو ذنب النساء اللي ساكنين بهالبيوت. هيسألوهم بس شو ذنبهم إنه يضربهم صواريخ فراغية حارقة الأبرياء. لا في مقرات ولا في هون جيش حر ولا في كتائب إسلامية ولا في حدا هون، منطقة سكنية. عالم 6 سنين مهجرة، وين بدها تروح؟ ترجع على بيوتها لتتدمر، بيضربها بصواريخ فراغية حارقة. هي قدامك الدمار، هي قدامك الدمار، بيوت ساكنة آمنة. هذا صاروخ، هي شجر أخضر، الأرض خضرة كانت مزروعة، انتبه كلها محروقة حرق. وصارت شهيدين بهذا البيت، يعني ما بس جرحى، عدد جرحى وشهيدين بهذا البيت.